جهاز نقل الحركة يمكن السائق من التحكم بمجموعة من الوظائف التي سنستعرضها في هذا الفيديو. هناك نوعان لجهاز نقل الحركة: جهاز نقل الحركة الأوتوماتيكي. أوضاع القيادة الأساسية في جهاز نقل الحركة الأوتوماتيكي هي كالتالي: الوضع P وهو وضع إيقاف السيارة، الوضع R وهو وضع الرجوع للخلف، الوضع N وهو وضع اللا تعشيق، الوضع D وهو وضع القيادة العادية، الوضع S وهو الوضع الرياضي للقيادة. لاحظ أنه لا يمكنك تشغيل المحرك إلا في الوضعين P و N. الفارق بين الوضع D والوضع S هو أن الوضع D يسمح للسيارة أن تختار الترس المناسب لظروف القيادة تلقائياً، في حين أن الوضع S يسمح للسائق باختيار التروس ومدى التحويل. لاختيار التروس، حرك الذراع للأمام حتى تختار التروس الأعلى، وحرك الذراع للخلف حتى تختار التروس الأدنى. عند استخدام الفرامل بقوة، قد يتم التحويل إلى تروس أدنى تلقائياً للحصول على قوة فرامل المحرك، وقد ينتج عن ذلك ازدياد سرعة دوران المحرك. عدم إضاءة مؤشر S قد يشير إلى وجود خلل. في هذه الحالة، راجع وكيل تويوتا.